هذه هي التحلية الرمضانية اللي في رمضان نديرها قريب نهار بعد نهار، tellement البنه ديالها مشكلطه وبنينه وما تسقمش بزاف. تبعوا معايا الوصفة وديروا لها حفظ باش تعاودوا تولوا ليها. اشرو هذاك الكاطو اللي يجي noir يشبه لل Oreo، تجي في الوسط ديالو الشوكولا هذيك البيضة كيما راكم تشوفوا. نحيو له الشوكولا خليوها على جهة، وهذاك الكاطو روحوا رحيوه في ال hachoir ديالكم. ونروح نجيب كسرونه ديالي اللي ندير فيها نص لتر تاع حليب، زوج مغارف كبار تاع مايزينا وثلاث مغارف كبار تاع سكر، ونزيد لها هذيك الشوكولا تاع الكاطو هذاك اللي نحيتها. ونروح نحرك فوق النار حتى تعقد لي. كي يعقد لي الخليط تاعي نزيد له 3 مغارف من هذاك الكاطو اللي كنت رحيته ونحرك مليح. ورحت ذوبت شوية مارغرين على جهة وخليتها تبرد. ومن بعد ما كملت هذه المرحلة رحت جبت الكاطو تاعي هذاك اللي كنت رحيته، شمختو bien بال margarine ديالي وحركت bien ودرتو كطبقه اولى. فينيوها bien ب la spatule ديالكم وروحوا ديروا هذاك الخليط كطبقه ثانية وخليوها تبرد مليح في الفريجيدار من تحت الا كان عندكم الوقت، sinon ديروها في congélateur قسمه تبرد. وكطبقه اخيرة رحت ذوبت une tablette تاع شوكولا، زدت لها زوج crème dessert تاع شوكولا. وما نحكي لكمش على هاد الطبقة شحال بنينه. التزيين اختياري، جات بزاف بنينه تستاهل تسيوها. اذا عجبتكم الوصفة خلوا لي j'aime، commentaire و partage وديروا abonner، جايين وصفات بزاف شابين.